السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نبي نسوي سلايم بدون بدون بوراكس أو صمغ، يعني نسوي بكل بيت موجودات المكونات. فيري حق الصحون، مو لازم فيري، يعني أي موبي أي شيء، بس اللهم إنه حق الصحون. ودقيق أو طحين، وإذا ما عندكم طحين عادي يتبدل بالنشا، نشا الذرة أو دقيق الذرة. وصحن مثل هذا، وشوكة حقة الخلط، وملعقة عشان تعرفون الميزانية اللي تحطونها، وموية. ونسيت لا أقول لكم إنه تراه يطلع صوت ويطلع يعني ينمط كذا، وخليكم مع المقطع. الحين جبت الصحن والملعقة علشان أحط الطحين أو الدقيق. أنا بحط ملعقتين كبار كذا، حطيت ملعقتين كبار مثل كذا. حطيت ملعقة وطاح الباقي، بس بحط بعد شوي كذا. والحين نبي نحط الفيري، بفكه وبرجع لكم. اوكي كذا فكيته. بحط ملعقتين، هو لازم دبل، بس انا بحط، هو لونه اصفر عرفتوا، فما راح احط الوان. بحط ملعقتين وبخلط. والحين شوف شكله بعد ما حطيت، بخلطه. يعني مرة قليل، لازم يعني الفيري يكون دبل أو أكثر، بعد دبل الطحين أو أكثر. كذا طلع شكله. باقي لازم بحط فيري بعد، بحط ملعقة فيري أو ملعقتين. حطيت ملعقة، والحين حطيت ملعقة وبخلط زين. تخلطون. شايفين شلون طلع لونه أصفر؟ من الأحسن إنكم تسوونه بيدكم، يعني تخلطونه بيدكم. بتم أخلطه وارجع لكم. تميت أخلطه لين ما صار كذا كذا، وبحط شوي فيد، يعني أقل من ملعقة كذا، تقريبا نص ملعقة. بس إذا أنتم كان في تحتكم فرشة حطوا سفرة، لأنه أنا هنا وسخت لي المكان. وهنا أنا حطيت نص ملعقة، وكذا أحس خلاص نص ملعقة من الفيري. والحين ببدأ أسويه في إيدي، ببدأ أخلطه بإيدي. والحين أنا بحط يدي وبأسويه.
كذا طلع. باقي لازم أنا هنا أحس يعني يعني الفيري حطيت كثير مرة. الحين بحط شوية من الطحين أو الدقيق، والحين تقريبا حطيت نص ملعقة من الدقيق كذا وبخلطه. وأحسن إذا كان يعني إنه الطحين أكثر من الفيري، علشان إنه بعدين بنحط موية كذا. زي ما انتم شايفين شلون صار كأنه عجينة تقريبا مثل الصلصال. تمون تفكوني كذا. بعد ما تحسون انه صار ثقيل مرة تبدون تحطون عليه المي شوي شوي، يعني مو تحطون الكمية كثيرة من الأول، لا تحطون شوي شوي. والحين بنظف الصحن وبرجع أو بجيب صحن ثاني. ومن الأحسن أنكم تمسحونه بمنديل مثلي أنا مسحته بمنديل. زين. والحين بنحط الموية مع هذا العجينة اللي سويناها. والحين أبدأ أحط الموية شوي شوي. حطيت شوي بخلط. تمون تخلطون لما تتجانس الهذيلة. والحين أنا شفت وحدة في اليوتيوب سوته زين وهي ضبطته، يعني مع انها كانت يعني صار كذا. بس شوفوا أنا بس الصوت يطلع، بس برضو راح أظل أزود موية وأظل أفركه كذا بالموية كذا كذا إلين ما يصير. أنا هنا حطيت المرة الثانية، يعني قرب يصير تقريبا. الصوت من أول ما سويته هو طالع. اسمعوا. يلا يا ليت سمعتوا. والحين برجع أحط عليه موية وأسوي وكذا. أحس صار، شايفين؟ ضليت أزود عليه موية. ترى يدي يعني من زمان وسخة، لا تقولون إنه منه. يطلع الصوت زي ما انتم شايفين. كذا أنا ببقى أحط عليه موية بس شوي، يعني علشان يضبط أكثر. شايفين؟ يعني مرة حلو ومو بدون بوراكس وبدون مثل ما انتم شايفين. ضليت أعبي موية وأظل كذا أرنسه إلين ما صار كذا. واضح سمعكم الصوت. يلا إن شاء الله سمعتوا وما قاعد تشوفون. يمد ويطلع صوت. وآسفة إذا سمعتوا يعني أصوات أطفال، يعني آسفة.
ولازم تحتاجون طبق له غطاء علشان تغطونه هذا علشان ما ينشف كذا. وانصحكم اذا جيتوا تخلطون بايدكم تلبسون جلافز او قفازات. والحين بلعبه بعد ما غسلت يديني، بلعبه بشوف هو يوسخ اليدين ولا لا. مثل ما انتم شايفين ها ما وسخ يديني. ها مرة يجنن. وأحسن إنه تشترون ولا إنكم تسوون بوراكس ولا صمغ. هذا متوفر بكل بيت، الطحين والفيري والموية طبعا وبس. ولا تنسون اللايك والسبسكرايب، ومع السلامة.